انت شو معك بكير على بكرة الصبح؟ عندك شيء؟ نبيل من امبارح ما رجع، وعم دق له كثير موبايله مسكر. معقول يكون صاير معه شيء؟ شو بده يكون صاير معه يعني؟ هيدا نبيل ما بينخاف عليه. ايه وانت وين رايحة؟ عندي موعد ضروري كثير. ايوه من هلا؟ هلا. ايه واذا رجع نبيل وسألني عنك شو بدي اقول له؟ وين رحتي؟ قولي له رحت عند امل اعمل شعراتي وضفيري، واذا رجع بتعملي لي missed call وانا بتصرف. فتون، يعني انت مو رايحة لعند امل؟ فيك بلا كثرة اسئلة هلا، بس ارجع بخبرك. يلا bye. وحياتك؟ Sorry. Okay، شو هالمفاجأة الحلوة. فوتي فوتي. لا ما فيني، مستعجلة، لازم اروح بسرعة. بس عاوزتك بشي. ايه قولي. بدي مفتاح سيارتك. بعرف سوق، معي دفتر السواقة، بس إذا ما بتأمن لي ما بلومك. أنا اللي مأمنك على حياتي وعلى روحي، بدي خاف أمنك على سيارتي؟ يلا ثانية لجيب لك المفاتيح. وهيدا المفتاح ما رح تقولي لي شو فيه ولوين رايحة؟ خبرك بس ارجع بشوفك. Bye.